مرحبا. بما انه الجو حار اليوم رح اعمل معكم سلطة. طبعا اليوم السلطة غير عن المتعارف عليها، بس كتير طيبة وبتمنى انكم تجربوها، رح تحبوها. عندي هون الجرجير، طبعا انا جبت هاي النوعية، فيه بكون هيك جرجير شعطة شوي حرقة، غسلته بالمي وبالخل كتير كويس ونقعته شوي. قطعت هون الورقة الخضراء وتركت السقان. عندي هون فراولة ما يعادل من 6 ل7 حبات، قطعتهم مثل ما انتم شايفين، حطيتهم فوق الجرجير. وعندي هون جوز عين الجمل، فرمته فرم خشن، ممكن تفرموه ناعم بس كطعم الخشن بعطي طعم أطيب. نيجي هلأ لتحضير ال dressing. عندي هون ما يعادل نص كاسة من عصير الليمون، أضفت عليها معلقة من الخل ومعلقة من السماق ورشة ملح ومعلقة زيت، حركتهم كتير كويس مع بعض وراح أضيفهم هلأ فوق السلطة. بهيك بيكون صحننا صار جاهز. جربوها راح تحبوها، كتير طيبة. لا تنسوني من ال like وال share وال subscribe.